حروف سطرها التاريخ بوقفة الإمام محمد بن سعود. تأسسنا قبل 300 عام بعزم وإصرار، تلاحمنا بالوحدة والمجتمع والدين، ترابطنا بالعدل والفكر السليم. من ماضينا ووطننا محبته تجذرت فينا، تقدمنا بالاعتدال والأمن والسلام بقيادة مليكها ورؤية ملهمها محمد بن سلمان. نسأل الله أن يكلل جهودنا بالتوفيق لتحقيق تطلعات ملك عظيم لشعب عظيم يسكن وطنا عظيما اسمه المملكة العربية السعودية. من البداية وفكرنا أساس وغاية.